ومن امثال جدتي الجميله ده تصالح حدا على حساب حدا، بكره بيعزموا بعض على الغدا وتصبح انت من العدا. لو تصالح حدا على حساب حدا، بكره بيعزموا بعض على الغدا وتصبح انت من العدا. وابن الشيبه يتيم، ابن الشيبه يتيم، ولا تدخل بيت الظنان ولا تاكل اكل المنان. لا تدخل بيت الظنان ولا تاكل اكل المنان. والناس بيوت، والبيت اللي ما تلاقيش راحتك فيه وتحس انك مبسوط يبقى ده مش بيتك. الناس بيوت، والبيت اللي ما تلاقيش راحتك فيه وتحس انك مبسوط يبقى ده مش بيتك. ما تخافش من الشبعان اذا جاع، لكن خاف من الجعان اذا شبع. ما تخافش من الشبعان اذا جاع، لكن خاف من الجعان اذا شبع. طبعا امثال كتير ومواقف كتير، وبجد انا احب اشكر جدا جدا المتابعين، واشكركم جدا من كل قلبي على الكلام الجميل اللي بتكتبوه لي والمسجات الجميله اللي بتكتبوها لي. انا كل مسج وكل كومنت انا برد عليه وببقى سعيده جدا، وبقعد اقرا مره واثنين وثلاثه. ميرسي على متابعتكم، وميرسي جدا على اهتمامكم ان انتم تدوني ارائكم. شكرا ليكم، وامثال جديده وحكايات جديده.